سعد لي مساكم أصدقائي، واليوم رح نحكي عن أقوى خدع بلعبة ببجي موبايل. طبعا أول خدعة أغلبكم بيعرفوها أنكم توقفوا على زيق الجسر ويجي صديقك يشلف الطاوة عليك من تحت، مو يضربك فيها، يشلف عليك وهيك أنت رح تطير لفوق الجسر وفينك هيك تبني كوخ وتنام وتصبح على خير صديقي. الخدعة الثانية، أنت بالأوبن ومعك قنبلة دخانية وحدة، فينك تساويهم 2 و3 ومليون، لا واحد ولا 100 ولا 1300 ولا مليون. الخدعة جدا بسيطة، كل ما هنالك بتفتح القنبلة وبس سمعت صوتها بتعطي رمية منخفضة، ترجع بتفتح القنبلة ترجع بتعطيها رمية مرتفعة، هيك بس. قفلني حشيش سمعني جناني كيف بدك يعني يعيش محبوبي أذاني طير وربيته عالريش سميته نص التاني من عمري أخذ قديش كله راح بثواني. وهيك مثل ما نكون شايفين عبينا السيرفر قنابل دخانية، وانت كمان فينك تعطيها إلغاء ما تشلف القنبلة الدخانية وتضل معك. الخدعة الثالثة انه اذا حدا ضربك بقنبلة نارية فينك وانت بقلب القنبلة النارية تلزق حالك وتضل عايش، بس بدك تلزق حالك بسرعة. الله يخرب عدوينكم عم بحترق وليه طفوني بسرعة. لم تزبط معنا. هاي الخدعة طلعت كذب. خلونا نشوف الخدعة الرابعة، بيقولوا انه الموتور اللي فيه 3 دواليب اذا ضربت الدولاب اللي عالزيق هيك ما رح يقلب معك ورح يصير اسرع الموتور. خلونا نجرب الخدعة سوا. نحن بساحة الببجي الأولى بالصدارة، نداء للجميع أكو عرب بالطيارة، أكو عرب بالطيارة. السيارة مش عم تمشي بدها حدا يدفشها دفشي ترررن ترررن. هذا قلب الموتور معه، ارجع هيك أحسن ما أعفسك كنت عقصتك. لا تشوفني عم بتدرج لك دوبلني وتفرج. ايوه رجع قلب الموتور معه، معناتها هاي الخدعة صحيحة. الخدعة الخامسة خلينا نشوف. طبعا مثل ما نكون شايفين جيفارا عم بيتمشى وفي اجرين على الخريطة وفي صوت، بيقولوا اذا مسكت الطاوة وبيكت على اليمين او على الشمال ومشيت فيها ما رح يبين اثر لإلك ابدا، لا اثر اجرين ولا حتى صوت. خلونا نجربها سوا. شو لانه في اجرين على الخريطه وصوت مبين صوت اجري؟ تبا لكم طلعت الخدعة مو صحيحة. الخدعة السادسة، بيقولوا إذا العدو كان ورا الباب فينك تنوكه بالطاوة أو تموته بالطاوة، إذا كان هو واقف ورا الباب أنت بتشلف الطاوة على الباب وهيك بيموت هو. خلينا نجربها. لم تزبط معنا، إعادة. واو زبطت. الخدعة السابعة، بيقولوا إذا كان جاي العدو بالسيارة قدامك وأنت معك فرد دروب فينك تضربه وهيك بتطير السيارة. خلينا نجرب سوا. يعني قديش نحولة أنا كان لازم أضربها على السيارة من تحت وأنا ضربتها من فوق. لا صار لازمني دكتور عيون أنا. هاي الخدعة صحيحة، بس أنا دورت كتير على فرد دروب تاني بس ما لقيت، رح أسوي لكم إياها بالجزء الثاني. الخدعة الثامنة، بيقولوا إذا حطيت سيارة البقي ورجعت فيها أنري رح تطلع لفوق البناي. خلينا نجرب. رجع. واو إنه سبايدر مان، قصدي سبايدر جيفارا. الخدعة طلعت صحيحة. الخدعة رقم 9، ما فيني اعتبرها خدعة، هي شي غريب بالبوبجي موبايل. انت اذا اي سيارة ركبت فيها رح تشوفها موجهة على الاي، اذا ما كانت موجهة على حرف الاي فوق فهي حدا راكب فيها، بس كانت موجهة على حرف الاي معناتها ما حدا راكب فيها، فهذا الشي ما بعتبره خدعة، بعتبره شي غريب من شركة بوبجي موبايل. شايفين كل السيارات والموتورات اللي عم نركبهم وموجهين على حرف الإي. والله صار عندي فضول أعرف ليش كل السيارات موجهين على حرف الإي، في قصة بالموضوع ولازم نكتشفها. الخدعة العاشرة، بيقولوا إذا حدا شلف عليك قنبلة صوتية ما فينك لا تضرب نار ولا تلوت. خلينا نجرب.
للأسف الشديد طلعت الخدعة هاي كذب. خلينا نجرب بالتلويت. طيب لك لا، شو عم بتساوي؟ مو تحرقني، اضرب عليك قنبلة صوتية. بدك تروحني يا ابن الحلال. ترى أنا عم بضغط على التلويت بس ما عم بقدر آخد شي أبدا أبدا، ولا عم بلوت. يعني هاي الخدعة صحيحة. إذا شفت رفيقك رايح عند فرد الدروب أو على الدروب، اضرب عليه قنبلة صوتية وروح أنت اسبقه وخدها، هيك ما بيقدر ياخدها. طيب هلا خلينا نحكي على الخدعة 11، وهي اللي فازت معنا بأبيخ خدعة بلعبة ببجي موبايل. خلينا نشوف الخدعة. ايه وبعدين واو، لك شو هالسحر، شو هالخدعة الحلوة يا أم سيفك، ما عم بعرفك. لبقت ايديا ماشي، اتفه سحر بشوفه بحياتي. إذا عندكم خدعة بلعبة ببجي موبايل اكتبوا لي إياها تحت بالتعليقات، وراح أخذها بالجزء الثاني وأعرض الاسم الشخص المبدع اللي كتب لي الخدعة. يلا يا مبدعين فرجوني خدعكم. طبعا هاي خدعة ام سيف جبتها من التيك توك تبعها. اذا حابين تتابعوا صفحة ام سيف على التيك توك وصفحتي انا، رح احط لكم الروابط تحت بصندوق الوصف، كلكم روحوا واشتركوا فيها. ولهون بيكون انتهى الفيديو اصدقائي، انا بحبكم كتير كتير، سلام.